السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في حلقة جديدة. الدنجال كيف ما كان محضر كيجي رائع، سواء طاجين أو على شكل شلاضة، كان مشوي مقلي أو كان غراتان. اليوم غادي نشوفوا فكرة جميلة ولذيذة. أكيد هي عبارة عن دنجال غادي نعمروه بالكفتة، كيجي طايب طاجين، كيجي رائع. تابعوا معايا الوصفة. نبداو على بركة الله. غادي نحتاج بصلة كبيرة، غادي نقطعها قطع صغيرة. انا كانت متوفرة عندي بصلة صغيرة الحجم، هادشي علاش درت 3 ديال الحبات. غادي نوضع البصلة طيب باش تنزل شوية، نديرها في مقلاة او طنجرة على حسب الاختيار ديالكم، مع شوية ديال الزبدة حيوانية الاصل وشوية زيت الزيتون. الكمية اللي غادي نحتاج للمرق، مع شوية ديال الملح بحال ديما. وغادي نغطي عليها نخليها تنزل وتهبط داك الماء الطبيعي ديالها، وتبدا تاخد واحد اللون ذهبي. من بعد غادي نزيد عليها دوائر ديال المطيشه والاعشاب العطريه اللي غادي تنسمها. نتكلموا الان على الدنجال. الدنجال من الاحسن ناخذوا حبات ديال الدنجال اللي يكون عندهم نفس الحجم، ومن الاحسن تلقاو الدنجال داك اللي كيكون الحجم ديالو صغير باش كيجي المنظر ديالو جميل وراقي. كنجيبو الدنجال يكون لامع، القشره ديالو تكون لامعه، وكذلك الراس خاصو يكون خضر. ملي كيكون راس ديال الدنجال خضر، هذا دليل على ان الدنجال طري، يلاه كيف مجني، ما هو شيء ندوز وقت كبير في المحل. بالنسبه للدنجال كيف ما شفتوا معايا، كناخذ الحبه ديال الدنجال وكنقي ليها الراس وكنحتفظوا به، وكنزولوا شي شويه من القشره، ومن بعد كنفلحوها على شكل علامات زائد. نزلوا فيها شويه ديال الملحه باش كتخرج الماء الطبيعي ديالها، وكذلك غادي تطرخها. الدنجال كيولي لين وغادي يسهل علينا في الخدمه. غادي نغسلوه ونشفوه من الماء، من بعد غادي ندوزوه في الزيت باش نقليه، عاد باش غادي نعملوا الحشوه او العماره اللي تمشي معاه. ودابا غادي نوجدوا الكفته اللي غادي نعمروا بها الدنجال. كنديروا 300 غرام ديال الكفته، وعلى حسب الكميه ديال الدنجال اللي استعملته. غادي ندير لها المعدنوس، شويه ديال الملحه، غادي ندير شويه ديال الزعتر يابس، شويه ديال السكنجبير، شويه ديال البزار، وشويه ديال الكمون. غادي نزيد واحد النتيفه خفيفه ديال القرفه، فلفله حمراء اللي هي النيوره، غادي نحك درس ديال الثومه، غادي نضيف بصله صغيره محكوكه. غادي نخلط مزيان هاد المكونات ونخلي الكفته حتى تشرب التوابل مزيان. من بعد غادي نشكلها على شكل صبيعات، وغادي نعمر بهم الدنجال من بعد ما كيتقلى ويبرد تماما. خليت الدنجال حتى يتقلى، زولته ووضعته فوق ورق النشاف. غادي ناخد 2 حبات من طماطم يكون الحجم ديالهم كبير وتكون طيبه مزيان. غادي نقطعهم على شكل دوائر وغادي نوضعهم على جنب. غادي نستعين كذلك ب2 حبات من الفلفل الاحمر يكونوا متوسطين الحجم. غادي نقطعهم على هذا الشكل اللي كتشوفوا معايا، وغادي نوضعهم كذلك على جنب.
من بعد ما تشحرات لينا ديك البصيله اللي كنا حضرنا من قبل وخدات داك اللون الذهبي، غادي نزيد ليها لاصوص طوماط ديال سوليس وغادي نحركها شي شويه. كيف نشوف ديك لاصوص بدات كتشحر غادي نزيد دوائر ديال المطيشه من فوق ديك لاصوص. غادي نزيد الفلفله الحمراء اللي قطعنا، غادي نزيد ليها شويه ديال الثومه بودره، غادي نزيد ليها شي شويه ديال البزار، غادي نزيد شويه ديال المليحه، شويه ديال الفلفل الاحمر اللي هي النيوره. انا ما كنستعملش التحميره، كنطحن النيوره هي اللي كنستعمل، هي احسن من التحميره صحيا. وغادي نزيد شويه ديال الزعتر يابس، وفي الاخير غادي نزيد معدنوس، وغادي نزيد ورقه الرند نسيت ما ذكرتها من قبل. غادي نقص العافيه تماما باش يلاه ديك الخضر تطلق الماء الطبيعي ديالها، باش ما نحتاجوش نزيدو الماء باش نكملوا الطياب ديال الدنجال اللي معمر بالكفته. غادي ناخذ دوك الدنيجيلات من بعد ما تقلاو ومن بعد ما بردوا تماما، غادي نعمرهم دوك الاصابع ديال الكفته اللي وجدنا من قبل وخليناهم يتشربوا دوك التوابل ديالهم. غادي ناخذ داك الدنجال غادي ندخلو في الوسط ديالو دوك الاصابع ديال الكفته، غادي نضغطوا عليها غير شويه حتى يتلاقى داك الكفته مع الدنجال، ونوضعهم على جنب تنسالي الكميه اللي عندي. غادي نزيد الدنجال على الطبق اللي وجدنا ديال الطماطم والفلفله، طابوا بعدا واحد السطيبه، عاد غادي نزيد عليهم الدنجال وغادي نخليهم يطيبوا على عافيه مهيله غير في ديك المريقه اللي طلقات الخضر، ما غاديش نزيد عليه الماء. هنايا الدنجال راه بدا كيطيب مع الكفته، غادي ناخذ ديك لاصوص وغادي نفرغها على ديك الكفته من الفوق باش تشرب ديك لاصوص ديالها. شوفوا المريقه كتجي خاطره، ما كتجيش جاريه، كتجي خاطره. غادي نخليها تنشف شي شويه، من بعد غادي نطفي على الطبق ونقدمه. وصلنا للشكل النهائي كيف ما كتشوفوا معايا. الطبق وجد، غادي نزينو بشويه ديال المعدنوس اولا القزبور على حسب الذوق ديالكم، ممكن تستغنوا على هذه المرحله. بعد ما تيطيب الطبق كيجي هكذا ما فيهش الزيت. الا تبعتوا المراحل اللي درنا قبل ما نقليو الدنجال اكيد كيجي ناشف وكتجي ديك المريقه ديالو ملبيه وخاطره. هذا الطبق كيجي لذيذ وفكره اللي هي جديده نوعوا بها الاطباق ديالنا اليوميه. جربوه، راه كيستاهل التجربه. الوليدات ديالكم الا ما كانوش كياكلوا الدنجال بهذه الطريقه غادي يعجبهم. خليوا لي اللايكات والتعاليق ديالكم الزوينه بحال وجهكم. طبيعه الحال الى نال الفيديو الاستحسان ديالكم. كنتمنى لكم شهيه طيبه، نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله.